أول شيء في فكرة الرجال إنه القوي القبضاي. ضاحية، ضاحية مباشر مكتوبة. الضاحية مباشرة هلا مش شفتها. ضاحية. السلام عليكم، وين صرنا نحن وياك بهالعروبة؟ أي عروبة؟ كنا نسميه كوبوي، كان دايما يخلق لنا مشاكل ويلبس مثل كوبوي مثل الأمريكان. الفيلم اللبناني كاوبوي بيروت، الجمعة بعد الأخبار على الجديد.